السلام عليكم يا خوتي يا خواتاتي، داخل المغرب وخارج المغرب. ندخل عليكم بالرحمة والعفو والرزق والتيسير. تنضيفكم اخوتي وانا الطراب رجليكم. اللي ما مابونيش اخوتي تابونا، ديروا لينا ال like و partage فضلا ليس امرا. خوتي خواتاتي، هاد الحربايه شتات الكبير وشتات الصغير، وملي جات وهي كتطلق السموم على سعاد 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 سعاد. تقولي هاد سعاد جوهره جالسة ليها على بيت المال ولا باركه ليها على النفاس، غادي تخنقت من جهة سعاد، تخنقت الشيطان. فينك الشيطان؟ فينك اللي درتي طابلتك بوحدك تفكرتي ايامك؟ ها فين هما البنات؟ فين هو الراجل؟ فين هي العجوزة؟ الراجل صيفطيه للحبس، والبنات درتي لهم الفتنة، والعجوزه شتتيها على ولادها وعلى نسابها. ها اللي كانت تحلم بجوهره وكانت تبغي جوهره، كانت تحمق على جوهره. انتي اللي لعبتي بالراجل 5 السوايع، وملي جيتي قلتي كلام ووليتي في كلام، وحامقه وهبله باش يتفرقوا معاك سعاد. اسمعي الشيطان على حبابها، سمعي العجوزة والراجل اش تيقول على مرته الاولى. تحية سعاد من هذا المنبر، تحية سعاد، تحية كبيرة لجوهرة مغربية، وهنا اختها حتى هي، وكنشكرها في العيد ومن غير العيد، بارك الله فيها والله يعطيها شي صحيحة جديدة، لا يعطيها شي صحيحة جديدة. سمعتي لالاك، العيد وبلا عيد تتسبقها هي الاولى، ماشي بحالك انت اللي العواشر وجريتي عليها. ديالنا دائما كنا هذاك قلتها له الصباح، قلتها له كنا كنجيو عند امي وبا نشوفوهم هما الاولى، انا وسعاد ووليداتنا. كلشي عاوتاني من عند امي كنهزو عاوتاني رحلنا وكنمشيو عاوتاني عند امها وباها. سمعتي الشيطان على حبابها؟ سمعتي الراجل كي كان تيعامل مرته وعجوزها كي كانت تتعاملها؟ سمعتي الشكر اللي تيشكرون سعاد؟ نعلة الله وعليك يا شتت الاسر. اش دارت لك هاد المراة مسكينه؟ اش دارت في ملك الله اللي شتتيها هاد التشتيته؟ سمع خوتي، تحية لهم تحية كبيرة، وكنبلغ لهم السلام وكنقول لاله ميلود عيدكم مبروك، وعمي محمد تا هو عيدو مبروك مسعود، ويعيدوا ويعاودوا بالصحة والسلامة. سمعتيه؟ قال لك تتخرجي وتقولي لهم بان هو يخرج ضربوا في جداتكم وفي جدكم، خرج ضرب في امها وباها، خرج ضرب فيها هيايا. جالسة كتعطيهم السموم، كتشربيهم السموم. ها ما تحشميش انت مرانتي، نعلك الله. والعواشر هادي ربي يبين فيك البرهان. انت غتشوفي نهار 22 وغتشوفي 26. سمع خويا، وبغينا لهم حتى هما السعادة والهنا وشي الريق مع وليداتهم، وان شاء الله كنتمنى لهم حتى هما شي زهوره المقام النبي. هذا بالبر كنعيد على ميلودها وراجلها ووليداتها وبنتاتها، الله يعمرها دار، لا يحشمنا معاهم. تحية سعاد من هذا المنبر، تحية سعاد، تحية كبيرة لجوهرة مغربية، وهنا اختها حتى هي، وكنشكرها في العيد ومن غير العيد، بارك الله فيها والله يعطيها شي صحيحة جديدة، لا يعطيها شي صحيحة جديدة. حيت حنا الطقوس ديالنا دائما كنا هذاك قلتها له الصباح، قلتها له كنا كنجيو عند امي وبا نشوفوهم هما الاولى، انا وسعاد ووليداتنا. كلشي عاوتاني من عند امي كنهزو عاوتاني رحلنا وكنمشيو عاوتاني عند امها وباها. تحية لهم تحية كبيرة، وكنبلغ لهم السلام وكنقول لاله ميلود عيدكم مبروك، وعمي محمد تا هو عيدو مبروك مسعود، ويعيدوا ويعاودوا بالصحة والسلامة. شتي الاحترام كي داير عمي محمد امي ميلوده، ماشي بحالك الشيطان على حبابة اللي جريتي على عجوزتك وربايباتك. نهار الصيام ما قلتي حشومه، ما قلتي حرام، مبيتاهم بلا سحور ودرتي عليهم تما كنا تباربو وما خفتيش من الله. سمعي، وبغينا لهم حتى هما السعادة والهنا وشي الريق مع وليداتهم، وان شاء الله كنتمنى لهم هما شي زهور المقام النبي. هاد المنبر كنعيد على ميلودا وراجلها ووليداتها وبنتاتها، الله يعمرها دار، لا يحشمنا معاهم. تحية. سمعتيها؟ تحية سعاد. سمعتيها الشيطان على حبابها؟ ها سمعتيها العاشقه اللاصقه؟ ما خفتيش الله، نعلة الله وعليك. سمعي سمعي. درنا الحلوق ودرنا الركابي. ايه يا ولاد الناس، ايه يا الاخلاق ويا الترابي، الترابي غير في الفيديو، الترابي غير في الفيديوهات. سمعتي اش تقول عليك؟ الاخلاق والترابي كتبينوا مع في الكاميرا، اما تما كنا دايرة عليهم ديناصور. قداش عليك هاد العجوزة؟ انتي بحالك دابا غيخليو الاولاد يتزوجوا ويجيبوا بنات الناس عند والديهم. نعلة الله وعليك. سمعي. اما الحقيقة يعلم بها الله، انا مازال ما بغيتش نضرب فيهم وما مازال ما بغيتش نخرج العيب. اما انا ما بغيتش نخرج العيب، انا حيت انا بنت الناس ومربيه وما بغيتش نخرج العيب. اما انا خرجت العيب الحبيبة ديالي مع الله فين غادي نوصلوا؟ انا لا عندك شي حاجة خرجيها، ولا شي داعينا شي دليل غير قوليه. بقيتي ما تقولي شنو هو ما تيعاونيش في المصروف، شنو هو ما تيقدروش الشغل، والحمد لله. هادي ما تيصرفوش معايا. علاه هي تدخل 4 المليون كتدي 2 المليون؟ شنو تديري ليا في هذا الفيديو؟ ما تحشميش تعري المراة، ما تحشميش تحسبي عليها التقاشر، ما تحشميش تحسبي عليها داكشي ديال حق الله. الناس راه من الزنقة وتيديروا في سبيل الله ديال حق الله. ها وانتيا سمع خويا. الحمد لله اللي غير هادشي. انت ما قديتيش تخرجي بشي فيديو تبرئينا، وما قديتيش حتى شي فيديو تقول لهم لا الا راجلي. علاش هادشي كله؟ على السينيه كتحييهم وكتشجعيهم وكتبارطاجيهم وكتعطيهم خبرنا. انت مرتاحة دابا، دابا راكي مرتاحة، طرقتي عليك المصبار، خرجتي عليك الزبل، كريتي دارك. الله كنت دار في داري بوحدي، معناتها كنا حنا متقلين عليك بنتي. سمعتيها؟ حيت موالفه بوحدك، موالفه تخرجي وتدخلي، موالفه دايرة سينيتك بوحدك، موالفه برادك بوحدك. الناس كتمنى اللي يجلس معاها على الطبلة، وانت هي شتتي الرباعه. الشي اللي تيشتت الاسرة وتيشتت الرباعه راه ما تيكملش عليه الله بخير، عمره ما يطفرو. حلوق ودرنا ركابي. ايه يا ولاد الناس، ايه يا الاخلاق ويا الترابي، الترابي غير في الفيديو، الترابي غير في الفيديوهات. اما الحقيقة يعلم بها الله، انا مازال ما بغيتش نضرب فيهم وما مازال ما بغيتش نخرج العيب. اما انا ما بغيتش نخرج العيب، انا حيت انا بنت الناس ومربيه وما بغيتش نخرج العيب. اما انا خرجت العيب الحبيبة ديالي مع الله فين غادي نوصلوا؟ انا لا عندك شي حاجة خرجيها، ولا شي داعينا شي دليل غير قوليه. بقيتي ما تقولي شنو هو ما تيعاونيش في المصروف، شنو هو ما تيقدروش الشغل، والحمد لله. الحمد لله اللي غير هادشي. انت ما قديتيش تخرجي بشي فيديو تبرئينا، وما قديتيش حتى شي فيديو تقول لهم لا الا راجلي. علاش هادشي كله؟ على السينيه كتحييهم وكتشجعيهم وكتبارطاجيهم وكتعطيهم خبرنا. انت مرتاحة دابا، دابا راكي مرتاحة، طرقتي عليك المصبار، خرجتي عليك الزبل، كريتي دارك. الله كنت دار في داري بوحدي، معناتها كنا حنا متقلين عليك بنتي. درنا الحلوق ودرنا الركابي. ايه يا ولاد. سمعتيها؟ سمعتي اللي بكيتي عجوزتك يا مسخط والديها، ويا مسخط عجوزتك، ويا مسخط ربايبك. قداش عليك يا العاشقه اللاصقه، قداش عليك، قداش عليك بعدا. عا قولي لي قداش عليك. اين وجهي اللي عتشوفي في الواسك؟ اين وجهي اللي عتشوفي في راجلك؟ اين وجهي اللي عتشوفي في الله سبحانه؟ انت عارفه دوك البنات مشتين وكملتي ليهم. نعلة الله وعليك وتخرجك النعله من رحمه الله. كليتيهم لحم ورميتيهم عظم. داك النهار كانوا بناتك يا الام البديلة، داك النهار ضحكتي عليهم، داك النهار جوجتيها، داك النهار فضحتيها. ها قداش عليك؟ ما خفتيش من الله، ما خفتيش الله. نعلة الله وعليك تخرجك النعله من رحمه الله. انا ما نكذبش عليكم اخوتي يا خواتاتي، انا عمري ما شفت شي كنس بحال هادي، ما عمري شفت شي كنس بحال هادي اللي دير العجوزة هكا. العجوزة كتكون في عوض الام. حنا تدفنا وغسلنا وكفنا في سبيل الله، واللي بكينا عليهم واللي باقي نحارقنا لدابا، الله يجعلها لهم روايح الجنة. هاد الكلبة حاشاكم وحاشا طرب رجليكم، عمري ما شفت بحالها. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. الفلوس ما نعرف تصرفي عليها ولا ما تصرفي عليها، والدار ما نعرف تصرفي عليها ولا ما تصرفي عليها. وشوفي فعالك وعمالك اللي عتلقاي مع ربك، مع رب العالمين، نعلة الله وعليك. شكرا اخوتي يا خواتاتي، داخل المغرب وخارج المغرب. ديروا لينا partage وتابوناو، ديروا لينا ال like وكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، فضلا ليس امرا. انا تنشكركم اخوتي يا خواتاتي. بارطاجيو، الله يرحم الوالدين. شعارنا الله الوطن الملك، عاش سيدنا، الله ينصرو ويخليه تاج فوق راسنا. شكرا اخوتي، الى الفيديو القادم.